شيف، اختار عرض لمتابعينك. عرض جديد للمتابعين، راح نختار هيدي بشكل سريع. عرض اشتري وجبتين واحصل على الثالثة مجانا. طيب، هذا العرض راح يبلش من بكره، تمام؟ بكره 20/6، يوم الجمعة 20/6، وراح ينتهي بنهاية شهر 6. هذا العرض راح يكون فترته منيحه، لانه ميزة هذا العرض راح يشمل كل الوجبات الموجودة بالمطعم. طبعا العروض اللي قبلها كانت نختار بس كم وجبة من المطعم، هلا راح يشمل كل الوجبات، واهم الوجبات اللي راح يشملها لهذا العرض هي وجبات اللحم، المنسف الاردني ومندي اللحم. يعني راح تختار حتى مندي اللحم او منسف اردني، تاخذ وجبتين، الثالثة راح تكون مجانيه. طبعا فينا نختار بشكل عادي جدا، يعني فينا ناخذ وحده منسف اردني مثلا، وحده مندي لحم، وحده مندي دجاج، وبناخذ ثالثة مجانيه. مثل ما قلنا، يعني تنتين الثالثة مجانيه. فينا نختار وحده crispy، وحده شاورما، وحده مندي دجاج، فينا نختار اي شيء، تمام؟ مثل ما قلنا، بتاخذ ثلاث وجبات تدفع حق تنتين بس، ثلاث وجبات تدفع حق تنتين. هذا العرض راح يكون حتى نهاية شهر 6. لحقوا حالكم، وأهلا وسهلا فيكم بمطعم مستر سبايسي اللي موجود بأوفنباخ أم ماين، بالماركت بلاتس، بالهيرنشتراسه 22.